اهلا وسهلا البنات، كي دايرين الميمات خواتاتي الزوينات؟ لاباس عليكم؟ يتهنى الحال؟ كيف عاملين مع هاد البرودات؟ هيا اختي، عرفتوا واحد البرد البنات في مكناس، ما نقولش لكم. الضو كيجيني منعكس. علاش اختي؟ علاش؟ حيت الشرجم. ما عرفتش يا البنات، الاضاءة كتحمقني، كنبقى نحماق معاها. سينا نزيد شوية ديال الكذوب، الضو ديال الكذوب ديال التليفون. المهم اختي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نهار جديد، فيديو جديد. واحد البنت كتبقى تضحك ملي كنقول نهار جديد وفيديو جديد. راه نهار جديد وفيديو جديد اختي، داكشي باقي في الميكا ديالو. المهم نبدا معكم هذا النهار بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الله يدخل عليا وعليكم يا ربي هاد الايام المباركة عند الله بالصحيحه والهنا واي حاجة زوينة كتمناوها في حياتكم. الله يثبتنا يا ربي على الدين ديالنا والعبادات ديالنا والصلوات ديالنا، ويهدينا وليداتنا ويهدي اي واحد على الصلاة والدين وعلى داكشي اللي ربي يرضى علينا فيه يا ربي، امين. ندعيو مع بعضياتنا البنات، ما غنخسروا حتى شي حاجة الا دعينا واحد الدعوة الخير تكون خارجه اختي من القلب، ما تكونش من هنا لهنا، تكون من هنا ليه. ايوا ربي يتقبل منا كاملين. قلت ضروري اختي اي حاجة كتخص كرتونة رمضان خصني نشاركها مع خواتاتي وعائلتي وصحاباتي. اليوم صورت لكم غير في الصاله اللي هي كويزينه، هذه صاله cuisine، cuisine صاله. المهم اختي هادشي اللي عطا الله، هانتوما شفتوا ها الكويزينه وها الصالون. القضية ديال اختكم سناء باقا حد الساعة خدامه معكم غير في عصبني التليفون، التليفون بارك الاعصاب اللي فيا لا تزيدنيش. سيبورات هرسات صافي، خصني نشري سيبوره. قلت لكم البنات. المهم ان شاء الله الا طولت في هذه القناة فاش تكمل الكوزينة نبقى ندير لكم الفيديوهات ديال الاقتصاد من الكوزينة، تشوفوا نتوما الجديد بحالكم بحال القناة ديال حياتي مع بناتي. ضروري، واخا اغلبية البنات راهم من تما، ولكن ضروري. وكاينين ما شاء الله بنات جداد اللي كنقول لكم مرحبا و100 الف مليون مرحبا، الدار داركم، ومتتبعاتي القدام نتوما الديور بجوج ديوركم. حقاش الاغلب ما كنحطش الرابط البنات ديال هذه القناة في قناتي الاولى الثانية، كنقول حياتي مع بناتي ما كنحطوش. هادشي اللي كاين. اليوم اختي خديت القوام ديال ما نقولش الزميته، ولكن ما نقولش ديال البريوات، مع داكشي مخلط مجلط، وقلت ضروري نشاركوا معاكم. فين وصلتوا البنات في كارطون رمضان؟ ما حد باقي سيدنا رمضان ما وصلش، وحنا فيما كيسر الله كنشريو شي حاجة. دائما تنقولها لكم، كوني ذكية، وقت اللي ربي يرزقك واحد البركة سيري خذي داكشي اللي خاصك ضروري. راه والله البنات الفلوس سبحان الله ضروري فاش كتكون عندك شي مبلغ في يديك كيبان لك شي حاجة اخرى، تيبان لك بزاف ديال البلانات، ولكن انت شوفي الضروري وشوفي الاولويات وخذي داكشي اللي غادي تحتاجي. الا ما درتيش هكا غتصدقي ما شاريه حتى شي حاجة مهمة والفلوس كتمشي. هادشي راه عن تجربه، انا كنت تندوز من هادشي هذا. ما كنقولوش لكم غير كنجي كنبغي ندير فيديو، لا، كنقول لكم داكشي اللي انا مجرباه واللي انا داز عليا واللي كنت انا استفدت منه. كما تنقولوا من الخطا نتعلم، راه كنا كنخطئوا، راه ماشي انا جيت وعرفت كيفاش نمشي راسي. راه دابا وبقى بعض المرات غير لا كان الراس عامر كتبلوكا، كيمشي كل شيء، كترجعي لنقطة الصفر. ما نكذبش عليكم والله البنات الا انا شخصيا اعوذ بالله من قولة انا باقا كنغلط، باقا بعض المرات كنخرج في الميزانية، باقا بعض المرات نقدر نخرج غير بناتي دخل لي شي فشي، تلاقى ال train مع الطوبيس، قضية مشات. فداك الشيء علاش كنشجعوا بعضياتنا وكنستافدوا من بعضياتنا. البنات اللي بغيتوا الرابط ال groupe راه حطيته لكم في الفيديو ديال الفيديو اللي قبل، راه في اول تعليق مثبت، دخلوا مرحبا بكم. كاينه الاخت مليكة، راه بحال كاينه انا، وانا مرة مرة كنطلع لكم، ولا كانت شي حاجة مهمة راه كنقولها لكم تما، والفيديوهات راه كنحطهم لكم في هذه القناة. مرحبا بالناس الجداد اللي دخلوا لل groupe، ان شاء الله تكونوا مفيدات ومستفيدات. حتى شي وحده تما ما كبر من الاخرى، حتى شي وحده ما تدور في الاخرى، حتى شي وحده ما تغوت على الاخرى. الاساس تحترمي القوانين ديال ال groupe. انا قلت لكم الانسان ما يهضرش في شي حاجة هكا في العائلة، في شي مشاكل عائلية تما، ولا نبقاو نجبدوا العكوزة اللوسه الاخت دارت لي فعلت لي، هذاك الشيء ممنوع. ال partage ممنوع، والاستفادة ديال الاقتصاد شهيوات اي حاجة راه كيحطوها تما. ودابا تبارك الله ما شاء الله تدخلوا تشوفوا البنات كيتحطوا داكشي تحضيرات رمضان. فما نزيدش نطول عليكم، نوريكم البنات شنو خديت. تسمحوا لي ما عنديش فين نصور لكم من غير هاد البلاصة، دورت شوية الكاميرا. المهم واخا الاضاءة ما عجباتنيش، فانا عندي بعض المرات كيتعكس البنات التصوير. خديت اختي شوفوا ربي رزق واحد البركة، ما خديتش داكشي كامل اللي خاصني، غير نقصت. انا شنو قلت لكم؟ قلت لكم فاش كيجيب الله شي تيسير تكون هكا يعطاني ياسين اولا شي حاجة كنمشي ناخذ تنقص. هنا. كيلو ديال الزنجلان. هذا البلدي البنات، هذا البلدي ديالنا ماشي ديال مصر. هانتوما شفتوا راه نقي وزوين. ها كنقربوا لكم باش تشوفوه مزيان. شوفوا ما شاء الله كي داير نقيقي فن البنات، عجبني بزاف. هذا داير البنات 80 درهم، 80 درهم باش خديتو الكيلو هذا، حيت بلدي كما قلت لكم. انا نوريكم الاخر اللي خديت. هذا خديته ب 80 درهم، خديت غير من هنا من الزيتون، ما هبطتش زعما فين كنت ساكنة الاولى، خديت غير من هنا من الزيتون. وخديت اللوز هذا، وقيلا هذا التين غير ولا، المهم هذا ها هو خديت كيلو. هذا تا هو بلدي ماشي داك الرومي، ها هو تا هو خديته البنات ب 100 درهم، خديت كيلو ها هو 100 درهم. والحق هاد الكاوكاو تا خديته حيت انا محالش غندير الزميطه، باش ما نكذبش عليكم ما غاديش ندير الزميطه ليا انا. حتى لا هذا غادي نقدر الا صايبت لخويا غادي نهز غير ليا انا، ما غاديش نصايبها. ما عرفتش والله ما عرفت، باقا بين قوسين لان ما كناكلوهاش البنات. شوفوا ها هي ديال العام اللي فات، غير هو سبحان الله فاش ما كديريهاش. ها هي العام اللي فات شفتوها، هادي راه العام اللي فات كنت دايرها في ال congélateur وجبدتها. ها هي اختي، هادي راه كنت شيماء ديها ونساتها. شيماء كتحماق على خا البنات هنا وقال ما كيعرفوش شيماء. ها هي اختي، هادي راه ديال العام اللي فات، ما كناكلوش سلو حنا بزاف، غير هي سبحان الله كتبقى بلاصتها الا ما درتيهاش. انا عن تجربه كتبقى البنات بلاصتها. واحد العام كنت ما درتهاش، وكانت الوالدة ديالي الله يرحمها مسكينه ويوسع عليها، قالت لي صافي، كنت غير انا وياسين ووئام، قالت لي علاش غادي ديريها، وكنت ديك الساعة الظروف شوية قاصحة اكثر من دابا. قالت لي انا غادي نعطيك، وتصوروا كتعطاتني ديك الطويصه وجاتني عليها واحد اللهطه، وواحد اللهطه ما نقولش لكم. تنسالي ديك الطاسه تنبقى نقول يا ربي تفهم راسها وتزيدني، الله يرحمها مسكينه، يا ربي تفهم راسها وتزيدني. من تما حلفت، واخا زادتني وعاودت زادتني، ولكن ماشي بحال فاش كتصايب. من تما حلفت كنقول واخا كنت كندير غير نص كيلو د القوام. شوفوا ما تحرموش البنات راسكم الا كنتو كتبغيوها، والله القسم الا كنت كنشري نص كيلو د الجنجلان، نص كيلو د كاوكاو، نص كيلو د اللوز، ودوك التقيوتات الاخرين زرعت لك حتى داكشي غير شوية شوية، وتما ان شاء الله كتعطيني هكا سطيل صغير. ومهم كنكون حتى انا اختي درت الزميطه بحالي بحال كاع الناس. فدابا باقا بين قوسين، واش ندير غير شي، الا درت غندير نص كيلو، الا كنت غنديرها نقدر نشاركها معكم هنا ولا في القناة، لا في القناة الاخرى هذه ما كنحطش فيها روتينات. غندير نص كيلو الا درتها، مازال بين قوسين باش ما نكذبش عليكم. وهذا تعبرتو 30 درهم كاوكاو الاحمر، تعبرتو بقيت تنقول لصاحبتي ودابا اش غندير به، وليت قلت صافي الا ما درتش زميطه غادي ندير به بريوات ديال الكاوكاو، حيت الشباكيه انا كنخدمها البنات، ولكن هذا العام محال لان الطبيب منعني على عينيا، فكنظن ما نعرف الا كابرت نخدم ليا ما قدرتش. بنت عمتي حتى هي كتخدمها زوينة نعطيها تخدمها لي، حيت الطبيب قال لي على حساب عينيا البنات عندي الحساسية ووجهي داك كثرة القليه ديما كنسالي الخدمة في رمضان كنمرض، ولكن ما نعرف حتى دابا باقي بين قوسين، كلشي بين قوسين parenthèse، كلشي parenthèse parenthèse parenthèse. المهم كيف ما قلت هي هذيك بين قوسين، اللي بحالي قولوا غا بين قوسين. طلع خويا واحد الفيديو قايلها فيه شبع عليا ضحك، قال لي اخويا اللي في فرنسا، قال لي قتلتيني بالضحك، قال لي اش داك الفرنساويه هضره بالعربية، باش انا راه تيتعلموا مني التلاميذ خصني نهضر بالفرنساويه، انا المهنة ديالي اويلي استغفرت الله العظيم parenthèse. المهم ها هو اختي خديت كيلو وخديت دار ليا هنا نسى ليا شي حاجة قال خليتها، لا ها خليني نصح. هذا خديت النافع البستاني وحبه حلاوة ونوافع. المهم ها هم خديت 10 10 10 دراهم، ها انتم حيت ما شحال قال لي، ها انتم خديت غير 10 دراهم من الحاجة. هادو اللي خديت هادو جداد اختي، هادو الجديد في كرتونة رمضان. هذا ما فهمتش البوطه كان سخون واقع سخون. هذا زنجلان، هذا الرومي عادي، هذا الله يكون في العوان. شوفوا راكي انا هذا واخده من 2 كيلو، ها شفتوه حتى هو نقي، ها ماشي موسخ. هذا ب 480 ريال الكيلو غير العادي 480، اما البلدي راه 80 درهم. هذا عادي الله يكون في العوان. راه كاين اللي ما عندوش كيبغي غير يفرح وليداتو ويعمر لهم عينيهم، راه كيدير الزميطه غير بهذا. قاش الله يكون في العوان. دائما خصنا نقدروا الظروف لواحد اخر. كاينه اللي غتقول لك هذاك ما زوينش، ما بنينش، ما راه كاينه اللي كدير، قلت لكم غير باش تسد العوينات لوليداتها. المهم حتى هي دارت الزميطه. والله البنات الا كنا ساكنين في سيدي سليمان ديال الغرب، وتحية لديك المراة مسكينه الله يعاونها على وليداتها، واحد السيدة كنا تنعقلوا عليها ما في حالتهاش، كنا ديك الوقت مأزمين الصراحه. سميتها عيشه، باقا عاقلة على سميتها، هادشي تنقول لكم انا كنت صغيرة. والله الا كانت مسكينه كتحرق غير الطحين، غير الطحين بوحديتو والسكر، وكدير فيه هذا النافع صافي، وكتخلطو بحال شكل الزميطه وكتبقى تعطيه لوليداتها. حنا براسنا كانت كتذوقنا منه، حيت الله يكون في العوان، الوقت صعابت والانسان كيبغي غير يفرح وليداتو. فاللي ما قدرش اختي على الزنجلان البلدي ما غيدعيك حد، ما غادي يضحك عليك حد، اللي ضحك تيتبلى. الانسان انت الاساس، سيري على قدر جهدك وفرحي وليداتك على قدر جهدك. سميتو الجنجلان، كل كيف كيف، ها يلا باش مفروقين غا بالسميه، ها غير هذا صفر وهذا شوية، هذا بليلق وهذا نصراني زعير. ها انتم شفتوا. يعني ماشي ضروري انك تقولي لا خصني ندير، سيري اختي فرحي وليداتك، شري غا هذا ديال 480 ولا 440، 480، ناخذ كاوكاو الابيض غير على قدي. اساس فرحي وليداتك صافي، ما تسوقيش للبشر. بقاش الا جيتي تقولي كاينه اللي كتقول لك لا هذاك صافي تيجي حالته ما بنينش، ولكن ما قادراش حنا نشريو هذا ديال 80 درهم، غناخذو ديال 20 درهم عادي جدا. صافي هادو هما البنات اللي خديت دابا. وفاش شاط ليا واحد البركة، حيت انا فاش تقديت ما خديتش les pâtes، خديت les pâtes بناتي كتعجبهم les pâtes، خديت هادي نص كيلو وخديت هادي رابعه وخديت هادي رابعه. عاد كانت صاحبتي كانت معايا قالت لي كديرها بواحد الطريقة، دابا نشاركها معكم في القناة. هادشي اختي اللي خديت، هذا هو الجديد ديال كارطون رمضان. نتمنى الفيديو البنات يعجبكم. بالنسبة بغيت نجاوب واحد الاخوات، غنقاد اختي سير ها اللي قلت لكم راه تهرسات ليا، جلسي جلسي ما تحشميناش مع المتتبعين. بالنسبة للاخوات اللي خلاو ليا في الفيديو اللي قبل تقسيم الميزانية، كاينه واحد الاخت يمكن كتبات ليا، المهم غادي نرجع راني هزيت الكومونتيرات، ولكن واحد الاخت كتبات ليا وقيله ما عرفتش شحال، 4000 ولا 6 4000 ولا لا 3000 ولا 2000 درهم، قالت لي فيها les couches فيها هذا وراكي عارفه داكشي الكوزينة راكي عارفه. لا انا ما غاديش نعرف، انا ممكن نكون انا ماكلت بناتي في شكل وعارفه القضية اللي كنجيب، انا كنجيب اللي كيسلكني. انت عاوتاني قولي لي شنو مثلا، انا ما غنعرفش واش فيها البوطه، واش فيها ال dessert، واش فيها اللحم، واش فيها الخضرة، واش فيها داخل لك شي ضو، داخل لك شي ما. يعني حاولي تكتبي ليا، حطي داكشي بالنقط اولا دخلي الواتساب، خلي لي message، كتبي لي اختي سناء حنا ها شحال القد والقد، مثلا عندي 2000 درهم فيها غير الخضرة واللحوم وصافي والهري. الهري راه انا عارفه الهري فيه كل شيء، ولا كانت البوطه غتقولي لي تا البوطه صافي. شوفوا انا ماشي قارية على هذا الشيء، ولا انا غير تنقسم لكم ديك الفلوس بحال انا كون كانت عندي في يدي كي غندير لها، باش نكون معكم صريحه، ما نجيش نكذب عليكم ولا نقول انا اختي راه ما قارية على هادشي. انا راه ما قارياش، انا قارية واحد البيت الثالث 1 2 3 ورجع صلاة على النبي. ولكن كنحاول بحال زعما الا شديت انا داك الفلوس مثلا كيفاش غادي نقاد اموري انا شخصيا، كون كانت هذيك الفلوس ديالي ديال المصروف صافي، وكنعطيك انت هي الفكرة، تقدر تعجبك تقدر ما تعجبكش، تقدري تستافدي منها تقولي لي الله يرحم الوالدين، تقدري ما تستافديش منها ما تدعيش فيا قولي لي الله يرحم الوالدين، حيت راه تندير مجهود اختي باش نقسم لك داك الشيء. المهم اختي نتمنى اي وحده حطي لي داك الشيء ب les détails باش انا نعرف كيفاش نقاد الامور ونقول لك كيفاش ديري لها. والنصيحة اللي كنصحكم دائما هي البنات، عرفي تقسمي فلوسك، 2000 درهم، 1000 درهم، 3000 درهم، 4000 درهم، ما نخليهاش اختي باكية وحده ونبقى نجبد منها بالعشوائيه. العشوائية هي اللي كتخرج علينا كاملين كاملين. دائما تنقول لكم اوصيكم واوصي نفسي، هادشي راه كنا خصنا نتوصاو به. انا براسي كننبه راسي باش ما نطيحش في نفس الخطا دائما. والتقضيه الشهر انا كتعجبني اللي عندها المصروف ديال الشهر ما تمشيش اختي تبقاي تاخدي ديال السيمانة، واللي عندها المصروف ديال النهار. حتى واحد الاخت قالت لي مصروف النهار، ولكن قالت لي وقيله 800 درهم ديال شي حاجة، ما فهمتش اختي ال commentaire ديالك، حاولي تعاودي تفهميني ومرحبا على الراس والعين. فدائما البنات ما تمشيوش بالعشوائيه، العشوائية كتخرج علينا، لان انا مخليه مثلا ديك 2000 درهم، بغيت تقضيه غنهز منها، بغيت هري غنهز منها، خرجت غادي نهز منها، ما كتمشيش امورك مزيان. اما فاش عكس فاش كتشدي. ديك الفلوس وكتجلسي يمشيو وليداتك اختي يقراو، ندخل واحد البيت ونحط ديك البركة ونطلب الله يحضر لي فيها البركة، ونقول يا ربي يدك سبقات يديا وانت تحضر لي في هاد الفليسات البركه، ونشد ستيلو ورقه. اختي ما قارياش، كتبي داكشي اللي تفهمي انت، كما كندير انا كنكتب اللي نفهم انا، ما عنديش غرض يفهموه شي حد اخر، المهم فهموا انا. صلاة على النبي، فهمي خطك انت ديك الساعة كتقسمي. غندير مثلا انا عندي مثلا ثلاثة الوليدات، كنعرف راسي شنو كنستهلك في الشهر، السميده، الزيت، السكر، اتاي، قهوه، les pâtes، fromage، المهم داكشي ديالك، عطريه الى اخره، بوطه. غندير مثلا القد والقد، هذه غنحطها ديال الهري على حساب انت ديك الفلوس شحال عندك. انا قلت لك يا 2000 يا 1000 يا 3000، غنهز واحد المبلغ. راه كل ما طلع لك ال montant ديال المصروف راه كتكثري شوية في الهري، كتفوبري حتى انتيا. عندك 3000 درهم ما غديريش غير 600 درهم، تقدري ديري 14000 ريال، تقدري ديري 16000 ريال على حساب ميزانيتك. فهمتوا كيفاش؟ وعلى حساب شنو كتاكلي وشنو كتستهلكي. فغنهز هذيك الفلوس غنكتب في واحد الشوا اولا داك البسطام. البنات اللي كتسولوني بشحال شريتو، راه غير ما كتركزوش معايا في الفيديوهات. راه قلت لكم هذاك صيفطاتو ليا، كانت جابتو لي هي متتبعه ديالي، ولكن انا كنقول لكم اختي وخويا. كانت جات عندي هي وراجلها وكانوا صيفطوه ليا، هذاك ماشي جابوه لي، كانوا صيفطوه ليا، انا ما شريتوش بالفلوس، انا غير جاني cadeau. واحد الاخت راه كنت عطيتها زعما نداء في الفيديو، ساعة واقيلا ما سمعتش، من مكناس كتبيعهم، ولكن قلبت على ال commentaire على l'audio ديالها ما لقيتش، عندي بزاف. بغيت غير ناكد عليها ون insister عليها، الا بغات تبدا تبيعهم يا ناخذهم انا منها بالجملة ونبيع لكم، يا هي نحط لها نمرتها في سبيل الله تبيع لكم، ما عنديش مشكل، ولكن راه ما دخلاتش عندي. المهم الا ولات هضرات معايا راه دابا نقول لكم شحال كتبيعهم ونرد عليكم. فقلت لك اختي نكتب هذا ديال الهري، هذه راه ديما كنوصيكم بها. هذه بوطه، عندي جوج بوطات، نحيد 100 درهم نكتب عليها البوطه. عاوتاني مثلا الخضار والفواكه، نكتب خضار وفواكه، ندير داك البركة ديال l'enveloppe. الخضار والفواكه غتقضي على الاقل السيمانه، ما تجيبيش اختي ديال كل نهار. ندير واحد المبلغ اللي غادي نهزو، غنمشي نخرج في السيمانة نجيب خضيره وال dessert. اختي ما تمشيش اكثر من جهدك، كاينه اللي كتمشي اكثر من جهدها. لا، مثلا انا عندي واحد المبلغ على قد الحال، مشيت اليوم غنجيب الكليمانتي مثلا، غناخذ لهم كيلو ولا 2 كيلو على قدر الوليدات. الا كانوا عندك بزاف خذي 2 كيلو. انا بصراحة بناتي كياكلوا، ما نقدرش نجيب كيلو، الا جبتو راه تنضحك عليهم به، خصني 2 كيلو، كياكلوه بزاف وبخصوص التوجه. مثلا خطره اخرى نجيب تفاح، خطره اخرى نجيب banane، خطره ما نجيبش تفاح والبنان والليمون، نهار قصعه ونهار يسعى، خلاتها ماما الله يرحمها مسكينه. لا، ماشي نجيب المرة كلشي ومرة ما نلقى ما ناكل. ديك المثله ديال نهار قصعه ونهار يسعى راه بصح، انت غتعرفي تمشي امورك. الاساس تدخلي لهم. انا شخصيا ما كنجيبش ال dessert على طول السيمانة باش ما نكذبش عليكم. الا قلت لكم شي حاجة بحال دابا حاليا ما عندي حتى شي حاجة ديال ال dessert، عندي غير الحامض اللي ضرب فلقه بها. حتى انا نحس براسي، حيت انا دابا هذا لخرت الشهر ديالي. انا بالنسبة لخلصتي لخرت الشهر، حنا كنتخلصوا نهار 23، فما يمكنش انا غادي نمشي اختي نجيب لهم ال dessert ونخلي شي حاجة اخرى اللي ضروريه. الا ما كلاوش ال dessert واحد السيمانة ما غاديش نموتوا، واغلبيه ما كنجيبوش على طول الشهر. اللي عنده مزيان اختي كولي الفيتامينات وجيبي ال dessert، اللي ما عندكش تكمشي كليه مرة مره. فهاد الشيء اللي كاين. الا عرفتي تقسمي في l'enveloppe وتمشي الخضرة تبقى ديال الخضرة شاط شي صرف الردو تما، ديال الهري شاط شي صرف الردو تما، ديال اللحوم كذلك. فان شاء الله فاش غيدوز الشهر داكشي اللي لقيتيه موفر شري صناديقه، ما غتضربلكش في الندم، حطي فيها داك الصريف غتنفعك. تجمعي غير 10000 ريال ما كاينش اللي غيعطيها لك، تجمعي 1000 درهم غتجي واحد الوقت غتفك عليك واحد الضيق، غتجمعي مثلا هي 500 درهم غتجي شتي غير رمضان. كاينه اللي غتكون دارتها غتجي الله يستر تحرقات لها المولينيكس، ما عندهاش بانيني، بزاف د الحوايج غتلقاها غتنفعها، تقدر تجبدها تقضى بها. فدائما ما تستهونوش بالحاجه، عرفوا غير كيفاش تمشيو راسكم. وهذه اختي هي تحدي ديال كرتونات رمضان، احنا باقي غادين فيه، واخا ما بديتوش معكم بكري، ولكن الله يحضر ليا وليكم البركه، والله يرزقني ويرزقكم ويرزق اي وحده كتمنى شي حاجه. الله يسهل علينا يا ربي، تهدي لكم وليداتكم وبنياتي ويهدي وليدات المسلمين كفى اجمعين، ويرزقنا الصحيحة ويقادها لنا مع العمر ومع البصر يا ربي الحبيب. واللي ميتين لا والديا وخويا ووالديكم واي واحد ميت له شي حد، الله يرحمهم يا ربي ويوسع عليهم في هذه الايام المباركة عند الله، ويجعلهم من اهل جنة الفردوس. والله يشافي كل مريض، الله يرزق الذرية الصالحة لكل محرومة والزوج الصالح لكل بنت مادة يديها الحنة وكتمنى. كنطلب لك الله يرزقك بولد الناس، ولد الحلال اللي يصونك ويعيشك اختي متهنيه ومتستيته، ما تكونيش عايشه في العذاب. هادشي اللي كنطلب لكم. والله يعطينا القناعة ورزقنا حسن الخاتمة يا ربي، والله يفيض عليا وعليكم الخير والرزق والتيسير. ربي كبير، ربي كبير دائما. كيف ما قالت صاحبتي خديجه، نتمنى نكون قلتها صحيحه، قالت لي قولي يا هم لي رب كبير، يا هم لي رب كبير. فالحمد لله ونعم بالله، والله يفاجئها عليكم وعليا، والله يرزقكم. اي وحده كتمنى شي حاجة الله يفتحها في وجهك والله يسهل عليك. هنا غنختم معكم الفيديو الجاي ان شاء الله.